قصيدة بعنوان الدنيا. الأيام زي بعضها ما تفرقش عن بعضها، طولها زي عرضها. الأيام زي بعضها ما تفرقش عن بعضها، طولها زي عرضها. تعرف ما تعرفش، كلها على بعضها زي بعضها، وجرحها وفرحها وعبوسها وفلوسها وغناها وفقرها وخيرها وشرها ما يفرقش عن لهوها وضحكها. ده حاصل جمعها، هي الدنيا كده متعودة. عود نفسك ما تسألش ليه مدياك ظهرها، أو ليه البلية ما تلعبش واقفة مش بتمشي، تايهة ومضيعة، بطيئة ومكلكعة. إن كانت نصيحة واديني النصيحة، خدها مني صريحة، عيشها زي ما هي بحلوها ومرها. هيفرق ايه نصها عن خمسها، عن تسعاها، عن ربعها؟ طمعان عايزها كلها؟ ما تزعلش لما فلوسك تتسرب من ايدك يوم قبضها، اوعى تعضها، مش هيحك جلدك غير ضفرها. بتاكل ما بتاكلش، كباب ولا محشي ولا فلافل ومسقعة، كله محصل بعضه ما بيقعدش، ولا نايم ما تعشتش. غير بس ما تحسدش، لكن حاسب نفسك وشوف أحوالك بتمشي بالمعروف ولا حسب الظروف، ضد الحياة وعكسها. أكيد هتشوف ناتج جمعها طرحها. الدنيا صاحية ما بتنامش، أسود وضباع وأنواع، شبعانين وجياع وطباع وصراع. دورة حياة تكمل بعضها، وتشابه الظروف غاية ما تدركش. خلي غايتك رضا الله، ولا تتعشمش غير في الله، ولا تسأل مين مسح دمعتك أو ما مسحش. لما كانت عينيك مدمعة، أوقات يحسدوا الفقير على موتة الجمعة، على جزمتك لما تكون متلمعة. عايزينك تنام ما تحلمش، تقع ما تقومش، ونصيحتي ما تعملش زي جحا ركب الحمار وأوقات يمشي. يعوم على عوم الناس ولا ما يعومش؟ عمل كل شيء ما عجبش، ساب الحمار وضرب البردعة. قبل ما تنظر للدنيا على أنها منفعة، انظر لها على أنها دار اختبار واختيار وحكمة من الله، مش مضيعة. هو ده المعنى، من غير ليه ولا اشمعنى. عبادة الله أعظم معنى، وإن الإنسان خلق واتولد في كبد، وأعظم كبد عبادة الله. ولا تتعجبش، مش يمكن لو أعطوك الدنيا كلها على بعضها متجمعة برضو ما تشبعش؟ هتشكي منها وتشوفها متسرعة ومترددة، بخيلة ومبغددة، حرة ومقيدة، ومتدلعة ومخلعة ومقطعة وباردة ومولعة. ولما تديك ظهرها غير العتبة، حب غيرها، دنيا واتنين واربعة، وهتقدر على مهرها. ولا تتفاجئش أو تدي الأمان لأي حد كان، ولا تدي الأمان لأي حد كان ما يستاهلش، راهب أو ناسك في محراب أو صومعة. يعني باختصار ما تأمنش، حتى المقاومة كمان طلعت خاينة ومطبعة. شكرا.